في أحكام قضائية صدرت على رؤساء النوادي فيما يخص بيع وشراء المباريات لم يتم تنفيذها لحد الآن. في حكم قضائي ب3 سنوات، في لا ما نسميو الأسماء، في حكم قضائي أيضا ب18 شهر، ولكن الأمور لم تنفذ من طرف القضاء ومن طرف العدالة. لماذا اليوم فقط جت غريبة أنه زعيم قال مثل هذه التصريحات؟ أنا شوف والله ما تهمني اللي اليوم كي يتكلم الزعيم لانه كانت ريسبونسابل دي فوتبول زعما راح داروا ان كومينيكي ولا داروا كومينيكي. وانا الحاجه اللي غلطني عليها بصراحه يعني، وهنا راه هنا الحاجه اللي غلطني انه ناس جازت في التلفزيون حتى في قناه الهدافه، جازوا ناس لبسوا دي كوستيم، داروا يعني حوارات وتكلموا على ما قاله زعيم وكانهم هما نضاف. يعني انت تتكلم على الفساد وانت اولا ابدا بنفسك. كاين يلبسوا دي كوستيم بالكرافطه هكذا وسقموا روحهم بها، وجاء ردة فعل على ما قاله زعيم. كاننا اكتشفنا كما قلت اكسجين، يعني مش حاجه جديده في كره القدم الجزائريه. كاين الناس حبت تركب على الموجه ولازم متابعه قضائيه وطرف مدني. ولماذا من قبل واحد انا جوزنا دي باساج جاز شالو مدرب نادي بارادو اللي قال نفضحكم في العالم بعد قال لك الحكم وما قام به تجاه كذا، قال لك هذه ماشي كره قدم، هذا فساد وهذا اجنبي. قال ولم يتحرك احد. اتكلم مع عبد المجيد يحيى على لي سوم دارجون اللي كانوا في دي ماتش اللي شراهم وباعهم، وقال لك انا اعترف طبوا في هذا المكان. تكلم عايده بالقاسم، تكلم مساعد مدرب المديه ايضا تكلم، قال بانه مديه في وقت من الاوقات رئيس بارادو جا حب نعطيو له ماتش كي ما حبيناش فونجا علينا. تكلم ايضا ملال وقال بانه رئيس مديه عيط لي في الساعه الفلانيه وديموندا مني المقابله. رئيس اولمبي المديه ايضا في امام مقر الرابطه قال يقول لنا ملال كيفاش جي ياسكر العام اللي فات سلكت. لكن هذه المره حسيت انا كانه اونتر بارونتيز كاين اشارنمون على زعيم لانه قام بهذه التصريحات. زعيم ما يديروا له والو، جوز كيما جازوا بزاف حوايج. سكي غراف سكي مالورو les gens comme nous, il y en a des millions en Algérie, des gens sincères, honnêtes, compétents, يحبوا بلادهم، ما همش devant de la scène يخدموا. اللي des gens, il y a beaucoup de gens ça اللي راهم في كرة القدم الجزائرية. واش قال سرار ونحييه؟ واش قال؟ قال لك ما كاش نظيف في كرة القدم. كاش نظيف في كرة القدم يا عجب. وزاد الاخر قالنا على طلع على اي مسؤول اللي يقول لك انا ما بعتش شريت. صافي دير كو حنا اون ا بلي نوتر بلاص في هذه البلاد في كرة القدم ولا هادو صحفيين ولا ما عندناش مكاننا، ما عندناش مكاننا. لان انا ما نلومش لا فيديراسيون ولا لا ليغ ولا اللي دارت كومونيكي، انا نلوم وراهي العداله. كيف تسمع كاع هذا الشيء ما تغيدش السمعه هذه الالجيري اللي كي تشوف العربي بالميدي تشوف هاد الناس هذوما كيفاش ضحاو كيفاش تشوفهم تعب تبكي، واحد ما يتحرك قال روحوا لهنا راكم بادلتونا ما كاش. الو اليوم ما لازمش تزعف كل فيديراسيون دير كومونيكي اللي نقاسوا لا ليغ دير كومونيكي نقاسوا اللي نقاسوا بزاف حنا يا رضوان ألوفات جزائريين الناس نضاف وبروبر ما صابوش روحهم في هذا المجتمع الرياضي اللي ما عنده حتى عيب. سي اون هونت انا ليا سي اون هونت سي اون هونت سي اون. علاش يقول لك ما نزيدش نتكلم رحم والديك على الفساد؟ خلاص تسونامي في الجابون، لا سونترال نيوكليير يا اخي شتو صرا وزاد جا معها تسونامي مازال ما فرد افيك تو لي زيكسبير جابوني وراهم بالعقل. احنا رانا هكذاك يا تسونامي بالنيوكليير بالبحر هذاك بصح ما كاش لي زيكسبير والو كاع كيف كاع كلاو فيها. دابا المشكل دوكا ولات عيب. انا الحمد لله كي نمشي راسي ماشي مرفوع قريب ندير له هذيك هكذا باش يبعد دائما هكذا، لان احنا ما نفسدوش ما نشاركناش في الفساد، ولكن تغيدنا بلادنا تغيدنا الجزائر بوبي كيما هذا وفيه جوناس مانيفيك، من بعد يجيو
قلت انت بالكوستيم يقولوا واش قال الزعيم هو يشري ويبيع. سي اون هذاك اللي يجي يقول هكذا نورمالمون هو اللي يروح الاول. نورمالمون انت تي دوا ديفوند ماشي ديفوندي زعيم نو تقول له جيب لنا لي براف وتروحوا يرفدوا كاع الغاشي كاع يجوزوا المحكمه. اليوم نورمالمون راهي لاشين في لا جوستيس على الناس هذو ما تكلموش عيب سي نونت. لا ميور شوز افير سي دو سو تير. وكي تدخل للدار العشيه ربما كل واحد تعرفوا زوجته. نعم يسعد شحال يضيف باش نروحوا بعد سنه ما سمعناش. انت طرحت تسمح لي انت طرحت سؤال وعلى بالي باللي ما عطيناكش الجواب الشافي والوافي. اليوم زعيم رئيس عنابه علاش هذا التهجم عليه؟ باسكو قاس المنظومه. قاس المنظومه والمنظومه هذه اللي كانت تخدم مع الزرجي. اوكي هكذا كيما حسين اشو قاسهم داروا عليه كومينيكي. الانسان لازم يتكلم الحقائق. باسكو جاتني بيزار انا هذه جاو ناس قلت لك شفتهم في التلفزيون في عينيهم باينين يبيعوا ويشريوا. وجاي تكلموا. اسمح لي نزيد نقول كلمه. تم قبيل قلت لازم ناس عنابه يخموا لها مليح. تم قبيل قلت ملال اللي نحييه ما نجمو يديروا والو لان منطقه سياسيه. عندنا نوتر من سيتي تقالنا مش عارف شكون قال صارت في وقت هذيك الماتش كومبيني بين كومبيني منا دخلوا واحد اخرين دخلوا مسؤولين في الدوله. عندنا باوسي سيت اون غروند فيل سيت اون تري غروند فيل وعندها رجال كبار وفيها الرجاله هما قالنا ما يقبلوش الزعيم ينقاس. نقول لهم ما لازمش ينقاس الزعيم اللي ينقاسوا كاع ولا ماشي كاع صعب فوالا كامل. وي انا جو سوي داكور نديروا قاطعه ما يديروا والو. انا نقول بصح لا حتى من كل حاضرين باش يقولوا لهم انتوما والو. حتى من الناحيه القانونيه يعني المؤسف انه ناس ما تعرفش قوانين. سامحني يا مقران من الناحيه القانونيه هو تكلم على لا ليغ اماتور. قال لك لا ليغ اماتور وحنا شفنا البيان انه لا ليغ بروفيسيونال ما عندهاش دروا قانونيه. elle peut pas supporter بارتي سيفيل الوغ هي من المفروض الرابطه ما بين الرابطات تاع لي مالك هي اللي نورمالمون تكون بارتي سيفيل. يعني من الناحيه القانونيه بارتي ما تكون بارتي سيفيل. نعم الزعيم اكوزي شكون؟ اسكي لا اكوزي لا ليغ اماتور؟ نو. اسكي لا اكوزي لا فيدراسيون؟ نو. il a accusé les présidents de club. صح. انت واش دخلك؟ انت لا فيدراسيون واش دخلك تو بارتي سيفيل؟ il t'a pas accusé. il t'a pas accusé. لا انا تكلمت عليه. لا اكيزي قال باللي امالو هو اللي عاود الاتحاديه هذيك افير بيرسونيل نتاع كلوب تاع بارادو. مي قاستهم قاستو اتاكيه انت اون طونك بريزيدون. ما تقدرش تكون انت اون طونك بريزيدون دو كلوب دو بارادو اون طونك بريزيدون دو فيدراسيون. نزيد نعطيك نوتر رومارك على السرار اللي زعما عنده مستوى جامعي بارابور اوز اونسيان بريزيدون او صاحبنا ولا نقولها له اون توت فرونشيز باسكو كي يقول لك انايا عندي المقوله هذه كلنا لنا دي شميز بلونش فيهم دي طاش. يقول لك هذه المقوله بروبريتي بريفي ديالي يعني. ودرتها في لي نابي جيسبر كو لي نابي ما تقبلها لكش باسكو هذه فساد يا سي سرار. نعم نقول كلمه واحده. انا نولي لخويا سمير كما قال قبيل لازم هاد الناس هادو لازم يمشيو المفسدين هادو لازم يمشيو خويا وفي اسرع وقت ممكن في اسرع وقت باسكو ولادنا رايحين ينضروا ما يمشيوش يتحاولوا. طولنا في هذا الموضوع معليش جو فو دير اوجوردي لي شافي لو بروسي تاع الزعيم اللي عنده يعني الجرأة او الشجاعة باش قال الحقائق يفو فا البروسي تاع الفساد في كل هذا هو انا مانيش حاب يديتور كانه الناس حابه ديتورنينا ولات لافير زعيم. نو ماشي لافير زعيم هو تكلم على الفساد. حكيو لنا على الفساد اللي درتوه بوندون دي زاني. هذا عنده 4 سنين و3 سنين اللي جا الفوتبول ما تخلطوها الناس باسكو الناس الان حبت ترجعها زعيم او قال نروحوا لا جيستيس. نو بعتوا وشريتوا كامل والناس كامل قالت تتحاسبوا كامل وقولوا لنا قبل ما تعيطوا للزعيم عيطوا لكامل لي بريزيدون يقول لكم على هذا هو المشكل. نعم هذا هو اللي يحب يخدم خدمه نظيفه يخدم هكذا. اللي يحب يريغلي دي كونت ويسكت الناس يدير سو جور دو بريسيون اي دو موناس. هذيك الزعيم ما بكون صارت شغل ان جروب هكذا عطاو لهم كاع مرسو كاشير
صح كلاوه الكاشير هذاك بقى الاخر مسكين فمو صغير ياكل غير بالعقل بقاو عنده مرسو هاكي زواه هو كاع كليتو الكاشير كاع نار تور درماد نار تور درماد. اذا بهذا نغلقوا